نملة شرسة شديدة الخطورة والسمية، قادرة على أن تغزو أي مكان وتبني مستعمراتها وترفع أعلام سيادتها على كافة الكائنات الأخرى. إنها الصغيرة القاتلة، إنها النملة النارية. منذ 100 مليون سنة لم يكن النمل الناري بهذا الشكل، وإنما كان حشرة قاتلة صغيرة جداً خضعت لعملية التطور لتصل إلى ما وصلت إليه الآن. حشرات صغيرة حمراء اللون اسمها العلمي سولينوبسيس انفكتا أو النمل الناري. بمجرد أن تتواجد النملة الحمراء في بيئة مناسبة لها وتبدأ في التكاثر السريع بشكل مذهل، حيث يمكن أن تضم المستعمرة الواحدة للنمل الأحمر أكثر من 40 مليون حشرة، ومن ثم تتحول هذه المستعمرات إلى جيوش جرارة هدفها الوحيد والبسيط هو إبادة كافة الأنواع الأخرى.